ما فوجئ الجميع بالصواريخ التي يمكن أن تنفجر، لكنك مهتم جدا بصاروخ يمكن أن يقتل الناس دون أن ينفجر. اليوم سأخبرك عن هذا السلاح الذي يمكن أن يقتل الناس بدون متفجرات، المعروف باسم AGM-1114R9X هايلفاير بلاد ميسيل. نعم، إنه صاروخ هايلفاير الذي تعرفه، ولكن تم إجراء بعض التحسينات المهمة على أساس الصاروخ، بحيث يتمتع هذا السلاح بقدرة قتل مستهدفة قوية جدا. بالإضافة إلى هذا الاسم، يطلق على هذا السلاح أيضا صاروخ النينجا أو الكناري الطائر من قبل كثير من الناس. وقد تم تطوير هذا الصاروخ سرا من قبل حكومة الولايات المتحدة في ذلك الوقت. يستخدم هذا النوع من الصواريخ بشكل أساسي لاستهداف بعض الإرهابيين أو قادتهم، وقد تم استخدامه في أفغانستان والعراق وسوريا ومناطق أخرى، ويستخدم بشكل أساسي في التعامل مع الإرهابيين في هذه المنطقة. لكن هؤلاء الإرهابيين سيختبئون بشكل عادي الناس إذا استخدموا بعض الصواريخ ذات الخصائص المتفجرة، فإنها ستلحق الأذى بالناس العاديين من حولهم. لذلك طورت الولايات المتحدة بشكل خاص هذا النوع من الصواريخ بدون خصائص متفجرة، والتي لا يمكنها مهاجمة الإرهابيين فقط، يمكنها أيضا ضمان السلامة من المدنيين المحيطين به. ورغم أن هذا الصاروخ لا يشارك في حروب كثيرة، إلا أنه يمكن أن يجذب انتباه الناس في كل مرة. وفقا لإحصاءات الأشخاص المعنيين، قبل عام 2019 تم استخدام صاروخ AGM-1114R9X هايلفاير بلاد حوالي 6 مرات، واحدة منها كانت في 26 فبراير 2017 عندما تم استخدام صاروخ AGM-1114R9X هايلفاير بلاد في إدلب سوريا، مما أسفر عن مقتل نائب زعيم تنظيم القاعدة عندما اكتشف الناس. تبين أن السيارة التي كان يستقلها لم تنفجر، ولكن كان هناك ثقب كبير في السقف. لكن الوضع داخل السيارة كان مخيفاً، لأن الناس وجدوا أن ركاب السيارة بدوا مقطوعين بمئات السكاكين. الناس ينتبهون لهذا السلاح. وفيما يتعلق بخصائص هذا الصاروخ، فإنه يأتي بشكل رئيسي من خلال ضربات فائقة الدقة وانهيار معدن الهيكل، مما يسبب صدمة مدمرة لركاب السيارة. وهو صاروخ الشفرة AGM-1114R9X هايلفاير الذي يزيد طوله قليلا عن 15 قدم ويبلغ وزنه الإجمالي 45 كيلوغراما. وأكبر ميزة لهذا الصاروخ AGM-1114R9X هي رأسه الحربي، الذي لا يمتلئ رأسه الحربي بالمتفجرات، ولكنه يستخدم 6 شفرات حادة، والتي ستخرج قبل أن يضرب الصاروخ الهدف، وتستخدم الطاقة الحركية للدوران. يمكن أن يحقق أقصى تأثير قاتل. ويمكن لAGM-1114R9X توجيه ضربة مدمرة للهدف دون الإضرار بالأفراد المحيطين. هذا السلاح يختلف عن الصواريخ العادية من حيث مدى القتل، ولكن من حيث الأداء، نظراً لأن هذا الصاروخ يعتمد على صاروخ AGM-1114 هايلفاير، فإن الاثنين متماثلان تقريباً باستثناء تكوين الرأس الحربي. على سبيل المثال، من حيث الميزات، يتميز الصاروخ أيضاً بدخان ذيل منخفض وتصميم نحيف. يمكن لآلية التفجير أيضاً أن تختار تأخير الصمام وصمام تصادم، ويستخدم المحرك صاروخاً صلباً، وهذا يسمح لها بالحصول على مدى قتالي يبلغ 8 كيلومترات، وسرعتها القصوى 13 ماخ، واستخدام التوجيه بالليزر وتوجيه رادار الموجة المليمترية في طريقة التوجيه، والتي تهدف أساساً إلى السماح لصاروخ AGM-1114R9X هايلفاير، والذي يمكن استخدامه أيضاً في البيئة القاسية، والذي تحمله بشكل أساسي بواسطة طائرات بدون طيار. على سبيل المثال، تم حمل طائرة استطلاع أمريكية من طراز MQ-9 ريبر، وطائرة استطلاع بدون طيار من طراز بريداتور، وتم الكشف عن هذا السلاح رسمياً لأول مرة، وكشفت عنه وسائل الإعلام الأمريكية في عام 2019. وأفادت التقارير أن هذا السلاح من طراز AGM-1114R9 تم استخدامه لأول مرة تم تثبيته سراً في عام 2017 بين قوات الطائرات الأمريكية بدون طيار في الشرق الأوسط، وكان لا يزال يستخدم السلاح في نفس العام لاستهداف بعض الأهداف الرئيسية في سوريا.
تم تنفيذ إزالة النقطة الثابتة. وفي ذلك الوقت كان البنتاغون ووكالة المخابرات المركزية يخفون دائما وجود هذا الصاروخ. وكانت مشاركة هذا السلاح في الحرب لا تزال جزءا لا يتجزأ من نظام المخابرات الأمريكي. وبحسب المعطيات، منذ بدء الحرب على الإرهاب، نشر الجيش الأمريكي نظام بوابة إقليمية في الوقت الفعلي في أفغانستان والعراق وأماكن أخرى. وقد طور نظام جمع المعلومات الاستخباراتية هذا بواسطة وكالة الأمن القومي الأمريكية. ويمكن لنظام جمع المعلومات الاستخبارية هذا أن يضمن معالجة عالية السرعة لبعض المعلومات الاستخبارية معلومة، تحديد المواقع بدقة لبعض الأهداف. ثم هناك طائرة MQ-9 ريبر بدون طيار تحمل صواريخ IBM-114R9 لمهاجمة الأهداف. وبسبب هذا العامل الرئيسي أيضاً، يكون لصواريخ IBM-114R9 تأثير رادع كبير جداً. على سبيل المثال، في 29 أغسطس نفذ الجيش الأمريكي ضربة جوية مثالية في العاصمة الأفغانية. وفقاً للتقارير في ذلك الوقت، كانت العملية تستهدف بشكل أساسي أعضاء فرع التنظيم المتطرف في ذلك الوقت. تم إرسال طائرة MQ-9 ريبر بدون طيار من البنتاغون. بعد أن تلقت الطائرة بدون طيار معلومات دقيقة، تم إطلاق طائرة حملت ريبر بدون طيار صاروخ IBM-114R9X وداهمت سيارة مليئة بالإرهابيين وأتمت تماما قتل الهدف بدقة. ومن هذه العملية يمكن أن يتضح أن صاروخ IBM-114R9X دقيق، بالإضافة إلى أن الولايات المتحدة طورت أيضا سلاحا مشابها آخر، وهو الرأس الحربي المكون من رصاصة بلو-129B. هذا السلاح له أيضا أداء منخفض جدا في الأضرار الجانبية، ولكنه يمتلك أيضا قتلا قويا من مسافة قريبة، ويمكنه تقليل الأضرار الجانبية الأصلية إلى 3 مرات. ويستخدم تطوير هذا السلاح بشكل أساسي لتلبية الاحتياجات القتالية للشرق الأوسط. قام مختبر أبحاث القوات الجوية الأمريكية في ذلك الوقت بالتعاون مع مختبر لورانس ليفرمور الوطني بتصميم غلاف الرأس الحربي المركب BL-82 والذي سيتفكك أثناء الانفجار مع تقليل انتشار الحطام، وبالتالي تقليل الأضرار التي تلحق بالبناء والأفراد القريبين. في تطوير صاروخ بلو-126B من أجل تقليل القدرة الفتاكة على نطاق واسع لهذا السلاح، تم تقليل كتلة شحنته الرئيسية إلى أقل من 30 رطلا لتقليل قوة الانفجار. وفي نفس الوقت يتم استبدال المتفجرات المزالة بمواد خاملة. تتميز هذه المتفجرات بخصائص الضغط المنخفض والاندفاع العالي، وهي الأكثر ملائمة للاستخدام كذخيرة الفتاك مركزة للصواريخ ذات القطر الصغير. فيما يتعلق بتطوير هذا السلاح الفتاك الصغير الحجم، أفادت بعض وسائل الإعلام أنه تم تطويره لبعض الأهداف الخاصة، والتي لا يمكن أن تقلل من الخسائر في صفوف المدنيين فحسب، بل تنفذ أيضا ضربات محددة ودقيقة على أهداف، لأنه في ساحة المعركة السابقة سيستخدم معظمهم بعض الطائرات بدون طيار التي تحمل ذخيرة قوية لتنفيذ المهام، لكن هذا تسبب أيضا في سقوط العديد من الضحايا المدنيين. ولكن تم اغتيال بعض القادة الإرهابيين المهمين أيضا، لذا تم حل ولادة هذا السلاح أيضا هذا النوع من المشاكل. حسنا، محتوى اليوم موجود هنا. هل تعرف ما هو مشابه هذا النوع من الأسلحة التي تستخدم الصواريخ والأسلحة الباردة؟ أراك في الفيديو التالي.